جو بونس نعاودو من جديد. دونك اليوم راح نشوفوا افاناس لا فورمول دو نيميراسيون سانغين. قبل برك جو بونس كو قبل ما نتكلم على المكونات تاع الدم، لا فورمول دو نيميراسيون سانغين راح نشوف فيها مكونات الدم. قبل ما نبدا مكونات الدم الفالي نهضر قبل على لو بريليفمون اي تو. دونك قبل تروحوا للميدسان على حساب لو دياغنوستيك تاع لو ميدسان، و يعني يدير لكم لا كونسلطاسيون اي تو، يدوموندي لكم دي زاناليز. ما بين لي زاناليز اللي يكونوا دوموندي كاين لا فاناس. ابري ما يمدوا لكم هذوك لي زاناليز اوتوماتيكمون تروحوا للابوراتوار داناليز ميديكال، ثم يدير لكم الاناليز. premièrement باش ديروا افاناس سي با اوبليجي باش تكونوا اجون، c'est-à-dire ماشي شرط تكونوا صايمين، تقدروا تكونوا كالين نورمال. سي با اوبليجي باش تكونوا اجون. هذه الاولى لانفورماسيون الاولى. لا دوزيام سي با اوبليجي باش تكونوا اجون، مي il fallait تخلوا دي ديستانس ما بين لو ريبا لو دانيي ريبا اللي خديتوه قبل ما ديروا لا فاناس. دونك سي با اوبليجي باش تكونوا صايمين، سي با اوبليجي باش تكونوا اجون، مي خلوا ديستانس ما بين لو دانيي ريبا. c'est-à-dire ماشي دوكا راك تاكل وتروح ديريكتومون دير لا فاناس، نو. خلي بيريود هكا، خلي ان طون ومن بعد دير لو بريليفمون. لو بريليفمون يكون في ان توب او دي تي ا، c'est-à-dire هذاك لو توب فيولي. راني هنايا حوست ان توب، فوالا هاوليك ان توب فيولي، c'est-à-dire ان توب او دي تي ا هو اللي يديروا فيه لا فاناس. ومن بعد لانفيرميي يدير لكم لو بريليفمون. كي يدير لكم لو بريليفمون اذا كانت لا فين بيرفوزي، واش معناتها باغ اكزومبل هذاك لو باسيون ما كانش في ماشي ان باسيون هكا راه يمشي في الطريق دار الكونسلطاسيون عند لو ميدسان وراح ديريكتومون دار لو بيلان، نو. كومبيان لا ديستانس اللي خلوها؟ جو سي با، انايا واحد اون دومي اور هكذاك، ولا اون اور هكذا، اون اور على لو ديرني ريبا اللي خديتوه، جوست باش ما يكونوش يعني دي زيرور ابري، باش تكون الريزولتا فيابل. و ثاني بون مين كنت قلت لكم سي با اوبليجي باش تكونوا اجون. يديروا لكم في ان توب، كي يديروا لو بريليفمون يديروا في ان توب او دي تي ا، وريته لكم لو توب هذاك لو فيولي. دونك يكون فيه لو بريليفمون، جوست اون انفورماسيون هكذا بالك تصرا لكم. اذا كان لو مالاد هذاك اوسبيتاليزي، اذا كان لو مالاد اوسبيتاليزي ودومونداولو افاناس. ني خايفه ما نبلعش، جي با كومبري ما سا، باش ما تبلعيش. ني خايفه ما نبلعش. حسبات لي راكي على لي غوبا ما تبلعش. ردوا لنا فرونسي 18. لولا فرونسي سي با اون ماتيير اسونسييل، و دوزيام تقدري تراترابيها في ليكزامان اذا كان هذا اون انتروغاسيون. اذا كانت هي ليكزامان تقدري تراترابيها في دوطخ موديول. وبحثي لي نجاوبك ابخي في بريفي باسكو سي با لو سوجي اليوم، سي با جي باش نرد لكم على لي كيسيون ديالكم. دونك قلت لكم اون انفورماسيون بالك تصرا لكم، اذا كانت لا بيرسون اللي مدولها دير افاناس اوسبيتاليزي كانت في لوبيتال ودومونداو لها باش دير افاناس وكانت دايره بيرفوزيون، واش معناتها كانوا مبلاصين لها دير ان سيروم ولا جينيرالمون تكون بيرفوزي ان سيروم ولا سالي ولا غلوكوزي ولا ليسونسيال مادين لها باش دير ان سيروم. هنايا ويجو يديروا لو بريليفمون باش يمدوا لها باش يديروا لها افاناس. ردوا بالكم ينحوا من هذيك لا فين اللي راهم دايرين فيها الكاتي. جينيرالمون كي يديروا لكم ان سيروم يبلاصوا واحد العفسه باش تفهموني. كي يجوا يديروا البريليفمون
ردوا بالكم ينحوا من هذيك لافين باسكو لو سون ثما يكون ديلوي. كي يكون ديلوي الريزولطا تاع لافاناس ما تكونش فيابل، سادير راكم رايحين تاثروا على لو مالاد. جينيرالمون لي باسيون على بالهمش، دونك كوم دي بيولوجيست ردوا بالكم من هاد الامور. يعني حطوا يعني انتبهوا لهاد العفاسي. هذا مكان. واذا كنت في بلاصه تاع لو بريليفمون، زعما نتايا كنت خدام ونحاو نحاو اون كونتيتي تاع لو سون، ويكونوا عندك باغ اكزومبل هذاك لو باسيون عنده افاناس وعنده دي بيلون واحد اخرين. هنايا ديما عمر لو توب تاع لافاناس، يعني لو توب او دي تي ا افون لي زوتر توب. يعني لو توب او دي تي ا يكون عنده لا بريوريتي بارابور لي زوتر توب. فهمتوني جو بونس لهنا؟ اسكو سي كلار حتى لهنا؟ نكمل ولا كاينه عفسه ما فهمتوهاش؟ بالك راني نغصب ولا بالك راني دونك اسكو سي كلار حتى لهنا؟ نكملوا ولا المعلومات كانت باردون، المعلومات كانت على ضربه. دونك اللي راهم حاضرين وكانوا معايا من الاول قولوا لي اسكو سي كلار ولا كاين سي ار ام بوركوا. واش هو لي بوركوا ما شيري؟ على واش بوركوا؟ بوركوا واش؟ سينون اسكو سي كلار؟ نكملوا انا واش قلت لكم افانا سي با اوبليجي باش تكونوا اجون. اذا لو بريليفمون يكون في ان توب او دي تي ا، c'est-à-dire هذاك لو توب فيولي. اذا كنتو ديروا في لي بريليفمون وجيتو ديروا لو رومبليساج تاع لو توب. pourquoi le tube FNS avant les autres؟ parce que في كل توب كاين ان انتي كواغولون كيما على بالكم. كل توب فيه ان انتي كواغولون. والعلماء اللي ما شاء الله عليهم، دونك ماشي من عندي انا، دونك لي سيانتيفيك اللي بحثوا فيهم لي بيولوجيست داروا بالليك لو دي تي ا يكون افون، يعني لو رومبليساج تاع لي توب عنده دي نورم. يكون ما يكونش عشوائي، c'est-à-dire ماشي تحكمي لي توب ديالك وديري لو رومبليساج كي تنحي لو سون، سواء نحيتي avec une seringue درتي لو بريليفمون ولا نحيتي ب ايبيكرانيان. يكون عندك هذاك لا كونتيتي تاع لو سون بلاسي لو دي تي ا هو الاول. على جال لي زونتي كواغولون كاين ترتيب ما لازمش نتجاهلوه، لازم دايما نحافظوا على هذاك الترتيب. ولو دي تي ا اذا كانت عندك افاناس وكانت عندك دوطخ اناليز تبداي به. Oui, c'est clair, merci. Pas de quoi, Emeni. Et ma oui, كملي. Voilà. كملنا مع هذه. دونك قلت لكم ثاني ردوا بالكم لافين اللي تكون بيرفوزي، ما تنحوش من لافين اللي تكون بيرفوزي. ولا كان عندكم واحد في لا فامي ولا اوسبيتاليزي ونحاولوا يعني داروا له لو بريليفمون، ردوا بالكم لهاد العفاسي باسكو لو سون يكون ديلوي. فوالا لا كوز. ثاني واش بون كملنا مع لا فاز بري اناليتيك. دوكا نحيتو على الحق. Merci beaucoup, pas de quoi ma chérie. Donc la quantité تكون en moins de cc ولا لازم 4 cc toujours؟ شوفي de préférence اماني تكون 4 cc على حساب ماشي على حساب لو تري هذاك اللي يكون فيه لو توب. نورمالمون عندي ان توب، اتون تشوفوا نوريلكم، صبروني تشوفوا. نورمالمون عندي ان توب سي با ولا هم هذوك لي توب سي با ولا هم سي با ولا عندي ان توب. فوالا عندي او تي
دونك فوالا لقيت لكم لي توب. دونك عليك ان توب او دو تي. هذا هو لو توب فيولي او دو تي اللي نحو فيه نديرو فيه لو بريليفمون. اذا راكم تشوفوا في القاع تاع لو توب كاين ان انتي كواغولون، هذا هو لو دو تي. دونك اسكو اماني 4 سي سي ولا نخلو 2 سي سي. اذا كان لو باسيون فاسيل à piquer ونحيتي له لا كونتيتي اللي حبيتي، دو بريفيرونس تكملي لو تري c'est-à-dire 4 ml ولا 4 سي سي. بصح اذا كان لو باسيون ديفيسيل à piquer وبزاف باش نحيتي له وعنده d'autres analyses à faire، هنايا يعني تقدري تديري 2 سي سي حتى ل 3 سي سي. اذا كان عنده difficulté في لو بريليفمون، مي ما تنقصيش تحت 2 سي سي باسكو هنايا الريزولطا ما تكونش فيابل 100%. علاش؟ باسكو لونتي كواغولون ما يكونش على حساب لا كونتيتي هذيك. هما كي دايرين هذيك لا كونتيتي تاع لونتي كواغولون تتماشى على حساب لا كونتيتي تاع لو سون. فوالا. باغ كونطخ اذا كان عندك امانيه ان تي بي، ان تي بي نو سي اوبليغاتوار باش تكملي لو تري. c'est-à-dire كيما هنايا لو توب سيتراتي، لو توب سيتراتي بور لو تي بي، هنايا اوبليجي باش تكملي 4 مليلتر ولا 4 سي سي. اذا نقصتي على 4 هنايا الريزولطا ما راح تخرج فيابل. دونك هنايا راني انسيستي انايا ان توب اللي يجيني تحت لو تري في لو تي بي ما ناكسبتيش. هذه باش نكون بالك كاين ناس ياكسبتو ولا جو سي با، بالك نتسامحوا في لافاناس، بالك في لي بارين، بصح في لو سيتراتي اذا كان عنده تي بي انايا ما نتسامحش. كيما الناس اللي يجيبوا شي ميزورين في ان توب من الدار ولا ان توب اللي ما يكونش ستيريل entre parenthèses. كاين امور اللي ما لازمش تتساهلوا معاهم كي تكونوا يعني خدامين. فوالا. كملنا مع لا فاز بري اناليتيك، يعني لي بريليفمون اللي ندارو. نروحو دوكا لا فورمول تاع لافاناس. دونك ابري ما ديروا لي بريليفمون والدنيا بخير اي تو، كملتوا لو بريليفمون وحطوا لكم لي توب وبديتوا الخدمه. لي لافاناس وين تكون في لوطومات، c'est-à-dire كاين لاباريي اللي تدير لافاناس، نتوما ما عندكم حتى ايفور. هذيك لاباريي يكون فيها جوغ اون ايغوي هكذا من تحت باردون. تحطوا لو توب وهي تابسوربي لكم لا كونتيتي اللي تستحقها باش دير لكم باش تقدم لكم لا فورمول هذيك. كي ديروا كي ابسوربي لكم لاباري يمد لكم لي ريزولطا. هنا ما فيها حتى يعني افور اللي كبير. فوالا. لاباري اللي ديروا فيها ديجا راني دايره اون بوبليكاسيون في لو كونت هذا. روحوا لي بوبليكاسيون القدم شويه تلقاو اون بوبليكاسيون اللي درت فيها واش هو لوطومات، يعني البرانسيب اللي يخدم به واش يقرا لكم ايتو. درت لكم كامل لي زانفورماسيون على لوطومات. واذا حبيتو تشوفوه لهنا فوالا هاوليك، هذا هو لوطومات. راح تحوس لي زيماج في جوجل باش برك تفهموني. هاي كيفاش يجي، ومن تحت كاين ايغوي دخلوا فيها اليوتيوب و هو يقدم لكم لا فورمول. دونك بريميرمون نبداو بلي غلوبول روج. كيما وريت لكم لا ديرنيير فوا في هذيك ستوري، تجيكم هكذا كي مورا ما تجوزوا لو توب وي ابسوربي لكم هذيك لاباري تابسوربي لا كونتيتي تاع لو سون، تجيكم اون فورمول ما بين لي شيفر اللي تمدهم لكم تعطيكم جي بي، جي ار، اش بي، اش تي، في جي ام، تي سي ام اش، سي سي ام اش، اي بي ال. هادو لي 3 6 7 8 هادو هما لي بلوز امبورطون. دونك نروحوا لي غلوبول روج. لي غلوبول روج هما الكريات الحمراء، ولا هما نفسهم لي زيماتيز، ولا هما نفسهم
لي زيريثروسيت. هادو كامل لي سينونيم تاع غلوبول روج اللي كوم دي بيولوجيست لازم تحفظوهم تشدوهم غدوه من غدوه. تكونوا في دي لابوراتوار تفهموا على واش راهم يهضروا. دونك لي غلوبول روج هما نفسهم لي زيريثروسيت، هما نفسهم لي زيماتيز. لي غلوبول روج تقدم لكم لا فالور تاع لي غلوبول روج. عند لوم تكون من 4 مليون حتى ل 6 مليون باغ لتر، معناتها 4 مليون ل 6 مليون كرية حمراء في 1 لتر شغل هكذا. دونك 4 حتى 5 مليون باغ لتر و لي فام تكون من 4 حتى 5 مليون باغ لتر. بيان سور لي فالور نورمال عند لوم ماشي كيما عند لا فام، وعند ان ادولت ماشي كيما عند ان نوفوني. دونك لهنا كاين اون ديفيرونس في لي فالور ما بين لي زوم لي فام وما بين لو سكس وما بين لاج. دونك يختلفوا. باغ اكزومبل اذا كانت لا فالور 4 مليون عند لا فام سي بيان. اذا كانت عند لوم شويه ناقصه. باغ اكزومبل نعطيكم ان اكزومبل في هذا الكوتي. دونك قلنا لي غلوبول روج فوالا الاختلافات تاعهم. ابري لي غلوبول روج يجوا لي غلوبول بلون. لي غلوبول روج ينسيستو عليهم سورتو في دياغنوستيك تاع لانيمي، مي على حسب لو دياغنوستيك تاع لو ميدسان. c'est-à-dire après la consultation تاع الميدسان وي دوموندي افانس، ماشي شرط راح يدوموندي لك افانس على جال لانيمي، peut-être راح يسسبكتي d'autres choses. نجوزو لي غلوبول بلون. دونك عندنا في لي غلوبول بلون هما يمدونا لا فالور تاع لي غلوبول بلون، يمدونا اون فالور من 4 حتى ل 10 حتى ل 10000 فوالا، حتى ل 10000 بون ان شاء الله يا خا عليا فوالا حتى ل 10000 ماكسيموم 10000. دونك هادو لي فالور نورمال تاع لي غلوبول بلون، وكيف يختلفوا ما بين لوم والفام اكسيتيرا. ابري لي غلوبول بلون عندنا بزاف لي غلوبول بلون. كاين لي ليمفوسيت، كاين لي مونوسيت، وكاين لي بولينوكليير. دونك لا لينيه تاع لي غلوبول بلون يمدلنا اون فالور، و ابري هذيك لا فالور ما يمدها لنا يزيد يمدلنا من تحت لا كونتيتي تاع لي بولينوكليير. كي نقولوا لي بولينوكليير نقصدوا لي نوتروفيل ايوزونوفيل وبازوفيل. يمدلنا لي ليمفوسيت وشحال، ويمدلنا لي مونوسيت. دونك اذا رحنا نشوفوا لي مونوسيت باغ اكزومبل يكونوا من 3 حتى ل 7%. اذا مانيش غلطه فوالا. لي ليمفوسيت من 20 حتى ل 40%. يمدلنا لو بورسونتاج تاع لا لينيه دي بلون. دونك يمدلك في الاول لا فالور تاع لي غلوبول بلون en général، ومن بعد يزيد يحط لك لو بورسونتاج تاع لي بولينوكليير تاع لي مونوسيت ولي ليمفوسيت. و لي نوتروفيل تكون من 45 حتى ل 70%. ايوزينوفيل من 1 حتى ل 3%، ولي بازوفيل حتى ل 0.5 هكذا، اذا ما رانيش غلطه في لي شيفر. بون لي شيفر اذا حتى واذا اختلفوا ما يكون اختلاف طفيف. هذه هي لا لينيه دي بلون. موراها يجي ليموغلوب اي فوالا. قبل ما ننسى في لي غلوبول بلون جينيرالمون انسيستي عليهم لو ميدسان باش يشوف شحال لا فالور تاع لي غلوبول بلون. ينسيستي اذا كان كي دار لك كونسلطاسيون سوسبيكتا اون انفيكسيون ولا اون الرجي. دونك جينيرالمون بزاف يكونسونطريو على هاد لي شيفر اذا كانوا شاكين في انفيكسيون ولا اون الرجي. حتى لهنا اسكو سي كلير يا خا؟ راني نزرب اسكو سي كلير؟ الناس اللي راهم يتبعوا فيا، اسكو سي كلير نكمل ولا؟
Amani, oui, 10 000. Merci, Amani. Pardon. Merci, Amani. Au moins, واحد راه يصحح لي. Voilà, donc ما غلطش في les blancs, donc maximum 10 000. Est-ce que c'est clair باش نكملو ولا؟ Après ما هدرنا على les globules blancs ولا هما نفسهم les leucocytes. Les globules blancs ولا هما نفسهم les leucocytes. نروحو ل HB. كي تشوفوا هكذا HB عرفوا بلي سي l'hémoglobine. L'hémoglobine هو un indicateur de l'anémie. يختلفوا bien sûr les valeurs كما قلت لكم ما بين فام وي اماني اللي راهي حاطه معايا تفرحيني هكذا. وي كملي. دونك نكملوا. l'hémoglobine قلنا ثاني هو un indicateur de l'anémie. عليها نقول لكم كي يمد لكم الميدسان افاناس ماشي معناتها راح يشوف لكم غير لانيمي. بوتيتر عندك انفيكسيون راح حاب هو يكونفيرميها. بوتيتر l'allergie. peut-être même اذا حب يشوف l'animie ماشي ما كاش ان تيب واحد من l'animie. est-ce que une anémie fériprive, est-ce que une anémie microcytaire, est-ce que macrocytaire. هنايا كاين بزاف يعني بزاف امور يشوفهم لو ميدسان ابار l'animie كيما الناس حاسبين بلي كلافاناس راح يشوفوا غير انيمي. دونك قلت لكم l'hémoglobine هو l'indicateur de l'anémie, c'est-à-dire على حسابه يعرفوا اسكو هذا الانسان راهو انيميك. سواء تكون يعني يشوفوا على حساب لي فالور نورمال كيما انهم تكون ما بين 13 حتى ل 16 حتى ل 18 دي فوا بالنسبه لهم. لا فام من 12 حتى ل 16. ما كاش اون الجيري 16 باسكو كاع عندنا نعانوا من سوء التغذيه مي بون. و نوفو نيت كوم ال 14 حتى ل 17. دونك اوسي تختلف ما بين لو سكس او مي فام وما بين اذا كان هذيك لا بيرسون ادولت كبيره فلاج ولا النوفوني اللي غير كيما زاد. فوالا. نروحو ابري ليموغلوبين نروحو للفي جي ام. جو بونس حتى لهنا ليموغلوبين قلت لكم بلي انديكاتور د لانيمي و لي فالور يختلفوا اكسيتيرا. دونك نروحو للفي جي ام. في جي ام هذه لابريفياسيون تاع لو فوليوم غلوبولير موين. ديجا كي نقولوا فوليوم غلوبولير موين c'est-à-dire الفوليوم موين تاع لا سيلول تاع لي غلوبول. الفوليوم موين تاع اون غلوبول. جيسبر كو فهمتوني. دونك لو في جي ام هو لو فوليوم غلوبولير موين يكون ما بين 85 حتى ل 95 حتى 95 micromètres cubes parce que c'est un volume bien sûr. Donc تكون micromètres cubes. généralement ينسيستو عليه اذا كانت une anémie microcytaire ولا une anémie macrocytaire. donc اذا كان le médecin شك في une anémie microcytaire ولا macrocytaire هنايا راح ينسيستي باش يشوف le VGM شحال راهو parce que le VGM c'est le volume globulaire moyen. j'espère que c'est clair. est-ce que راكم معايا باش نكمل ولا بانوا لكم شويه معلومات؟ هي معلومات شويه ماشي سهله باش الانسان يحكمهم على ضربه مي ثاني ماشي حاجه مستحيله. كوم دي بيولوجيست لازم يكونوا عندكم هكذا دي نوسيون ولا دي انفورماسيون في الدومين تدخلوا. سي فري كو بالك اغلبيتكم مازال ما داروش دي ستاج بصح تكون عندكم دي زيدي او موان. كيما غدوه من غدوه يقول لك ان توب او دي تي ولا فاش راح دير افاناس تكون عندك اون ايدي. اسكو سي كلير؟ نكمل بون للناس اللي راهم يتبعوا ولا اسكو سي كلير نكملوا؟ دونك من حبسنا قلت لكم لو في جي ام باش يشوفوا اذا كانت اون انيمي ميكروسيتار ولا ماكروسيتار. اذا كانت ميكروسيتار بيان سور اذا كانت اون كارونس ان فير ولا ماكروسيتار اذا كانت اون كارونس ان فيتامين بي 12. وهادو عفاسي اللي ابري ان شاء الله نزيدو نديتايو فيهم.
مي au moins حكموا باللي c'est le volume globulaire moyen على الأقل. est-ce que c'est clair نكملو ولا؟ après le VGM نروحو ل CCMH. donc CCMH هو la concentration corpusculaire moyen d'hémoglobine ou TCMH c'est le teneur corpusculaire moyen d'hémoglobine. إذا قلنا CCMH concentration corpusculaire moyen en hémoglobine même يقدروا يجونا des questions هكذا في concours. oui bien sûr أماني. علاش نقول لكم باللي كلي يخدموا في لابوراتوار جينيرالمون يدو دي بوست بارابور لواحد اكسترن. كي تكونوا في لابوراتوار وشايفين هاد العفاسي باغ اكزومبل غدوه يقول لك باغ اكزومبل فاش يندار افانس واش من تيوب او موان يكون على بالكم. اذا قال لكم باغ اكزومبل واش هو لو في جي ام او موان تقولي له سي لو فوليوم غلوبولار موين. على واش يدوموندو اون افانس فوالا واش نشوفوا فيها. كيما قلتي اماني يقدروا يجوا دي كيستيون هكذا في كونكور و سي بيان الواحد يكون عنده دي زانفورماسيون. وان شاء الله اماني لو بروشين كونكور اللي تجوزيه تدي لو بوست وتكوني بيولوجيست دوزيام دوغري باسكو نتيا مكمله ماستر. دونك نروحو سي سي ام اش. قلت لكم هو يا خاليه باردون. روحو سي سي ام اش. قلت لكم هو لا كونتيتي الكونتيتي تاع ليموغلوبين اللي تكون في 100 مليلتر ديماتيز. كيفاش نفهمها لكم؟ عجز اللسان عن التعبير. هي لا كونتيتي كي نقولوا سي سي ام اش نقولوا لا كونتيتي تاع ليموغلوبين كونتينو ولا اللي كاينه في 100 مليلتر ديماتيز. c'est-à-dire اذا كان عندنا 100 مليلتر ديماتيز شحال تكون لا كونتيتي ديموغلوبين. هكذا نفهموه سي سي ام اش. اسكو سي كلير؟ قلنا بالليك في لافاناز باش نكونوا في الصوره. في لافاناز نشوفوا لي غلوبول بلون نشوفوا لي غلوبول روج شفنا ليموغلوبين في جي ام ودوكا رانا على سي سي ام اش. قلت لكم لي غلوبول بلون وهضرنا على لا فالور تاعهم نورمال وهضرنا واش هما اكسيتيرا. لي غلوبول روج وشفنا شحال يكونوا لا فالور نورمال وباش هما لي غلوبول روج اكسيتيرا. شفنا ليموغلوبين وقلنا سي ان انديكاتور دو لانيمي. هضرنا على الفي جي ام ودوكا جزنا سي سي ام اش. وسي سي ام اش قلت لكم بالليك هو لا كونتيتي تاع ليموغلوبين اللي كاينه في 100 مليلتر ديماتيز. كي نقولوا سي سي ام اش وي سي كلير فوالا. دونك سي لا كونسونطراسيون كوربusculaire موين تاع ليموغلوبين. كي نقولوا لا كونسونطراسيون معناتها كميه ليموغلوبين اللي كاينه في 100 مليلتر ديماتيز. شحال لا فالور نورمال تكون من 32 حتى 36 غرام بار 100 مليلتر. علاش 100 مليلتر؟ قلنا باسكو راح نشوفوا لا كونتيتي اللي كاينه في 100 مليلتر عليها لي فالور يكونوا غرام بار 100 مليلتر. فوالا نروحو نشوفوا تي سي ام اش هو لو teneur corpusculaire moyen d'hémoglobine. تي سي ام اش دونك teneur corpusculaire moyen d'hémoglobine وهو لا كونتيتي تاع ليموغلوبين اللي كاينه في غلوبول روج وحده. دونك هي لا كونتيتي ديموغلوبين اللي كاينه في ان غلوبول روج تكون من 27 حتى ل 38 بيكوغرام. شفاو على هاد لينيتي دونك بيكوغرام. جيسبر حتى لهنا سي كلير. من بعد واش عندنا ثاني؟ عندنا لي بلاكيت اوسي باردون قبل ما نكمل هادو اللي ذكرتهم انا دوكا ثاني انسيستو عليهم اذا كانت اون انيمي باسكو يحبوا يشوفوا لا كونتيتي تاع ليموغلوبين سواء في سي سي ام اش سواء في تي سي ام اش انسيستو عليها اذا كان دوت تاع اون انيمي. نكملوا دونك لي بلاكيت وينتا
بون قبل وينتا لي بلاكيت واش هما الصفائح الدمويه. دونك لي بلاكيت هما الصفائح الدمويه كيما هنايا تلقاوهم كيما لهنا بي ال. دونك سي لابريفياسيون تاع بلاكيت، يكونوا من 150,000 حتى ل 400,000 بار مليمتر كوب. دونك بار مليمتر كوب. وين تاي ينسيستي لو ميدسان يشوف لي بلاكيت اذا كان لو دياغنوستيك تاع لا كواغولاسيون، كان ان تروبل دو كواغولاسيون. كي نقولوا لا كواغولاسيون تاع التخثر، اذا كان هذاك لو باسيون ولا لو مالاد عنده مشكل في تخثر الدم، هنايا لو ميدسان يدوموندي اون نفانس باش يشوف الكميه تاع لي بلاكيت. فوالا. اسكو سي كلير؟ اسكو نسيت لكم كاش حاجه؟ اسكو عندكم دي كيستيون الناس اللي ما حضروش ما جاوش بكري؟ اسكو عندكم جو سي با نايا اضافه تزيدوها لنا؟ اماني اسكو عندك عفسه تزيديها لنا؟ جو سي با. دونك الناس اللي راهم معنا، اسكو عندكم استفسار، اسئله، كاش حاجه ما هدرتش عليها حابين تسقسوها، ولا اللي عنده مام اضافه يزيدها لنا، ولا سي كلير سي بون فهمتوا كل حاجه؟ اوسي لهنا ما ذكرتش لي ريتيكولوسيت. ثاني لي ريتيكولوسيت ينسيستو عليهم. واش هما لي ريتيكولوسيت؟ هما لي سيلول اللي يسبقوا لي غلوبول روج. دونك جينيرالمون اذا كان ان بروبليم ديريتروبويز، ستادير ان بروبليم تاع تشكل الخلايا الدمويه الحمراء، اذا كان عنده لو مالاد عنده ان بروبليم فيها في لي ريتروبويز، هنايا ينسيستو يشوفوا لي ريتيكولوسيت اللي هما لي سيلول اللي يسبقوا les globules rouges. C'est pour ça il faut vérifier s'il y a un caillou في tube. Oui. بون هذه الانفورماسيون فكرتيني مزيان اماني. دونك عليها قبل ما تجوزوا لو توب، قبل ما يابسوربي لكم لوتومات، قبل ما تجوزوا لو توب تاعكم في لوتومات، هنايا انسيستو اسكو ان كايو il y a un caillou de sang في لو توب. وثاني اذا كان كاين ان كايو دو سون في لو توب اماني، كابابل يبوشي لك لاباري ويعني وتعاني ابري. اذا كان ان كايو في لو توب وجوزتو، نون سولمون ليرور في الريزولتا، وثاني يبوشي لاباري. فوالا. دونك هنايا تعاني ابري مع لاباري وتحصلي. فوالا. باسكو با مال دو فوا تصرا و فريمون انسان يتعب. فوالا نورمالمون كملنا. اسكو عندكم اضافات اخرى ولا شكون حاب يسقسي ولا؟ اكزاكتومون. وي اماني. حصله سورتو كي تصرا معاناه. فوالا. حتى لهنا نورمالمون سي كلير. شفنا مع بعض لي فاناس، هدرنا على لا فاز بري اناليتيك اللي تم و لي بريليفمون اكسيتيرا، هدرنا على كيفاش ندير لو بريليفمون، هدرنا ابري لو بريليفمون كيفاش يعني نديروا الاناليز. سي سامبل، جوست عندكم يعني انا اباري اللي تجوزوا فيه لو توب ويقدم لكم لا فورمول. نتوما مطالبين ابري باش تشوفوا لي ريزولطا وتفيريفيو لي ريزولطا. ومطالبين ثاني باش تكونوا ان تكنيسيان في لابو، تشوفوا اسكو لاباري دي فوا تحسوا بلي راهي تمد لكم في دي فالور انورمال. نتوما مطالبين باش تديروا لو كونترول. فوالا. باش ديروا ان كونترول و تفيريفيو كيما لا ديرنيير فوا كي درت لكم في هذيك ستوري
كان عندي ان بروبليم في لي بلون، وين ما حبيتش تمد لي لا مان كامل باش باسكو هذيك ليغوي كي تهبط ثم اللي يابسوربي لكم لو ليشانتيون. ومن بعد صرات لي ان بروبليم مع لي ميزور تاع لي بلون، ما حبيتش ميزور تاع لي بلون ان بروبليم. دونك ابري وليت ندير لها في نيتواياج لكن البارح ايه نورمالمون البارح فريمون تعبتني لاباري. عليها نتوما مطالبين باش تفيريفيو فوالا. سينون اسكو سي كلير؟ اذا كان كامل اللي حاضرين فهمتوني و سي كلير، نختم لو لايف ونتلاقاو ان شاء الله خطره واحده اخرى مع دي زاناليز واحده اخرين باذن الله. اسكو سي كلير؟ مادام راكم ساكتين نورمالمون فهمتوني جو بونس. فوالا نختم لو لايف، ان شاء الله تكونوا فهمتوني وان شاء الله فادوكم المعلومات. ان شاء الله كل معلومه خذيتوها تكون صدقه جاريه للبابا سيدي الله يرحمه ان شاء الله. و ان شاء الله كل معلومه تكون في ميزان حسناته. وهذه هي نتلاقاو ان شاء الله في نهار واحد اخر مع اناليز واحد اخرين. تهلاو بزاف في رواحكم. ميرسي بوكو با دو كوا نرجس. هذه هي، تهلاو في رواحكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا. تبقاو على خير.